الحلال. بنت الحلال مليان بنات حلال. كلنا بنات حلال. والله؟ انت بنت الحلال؟ تفضل، شو بدك؟ بدي اتزوج والله انا. طيب انه جاي تتزوج بنص الجامعة؟ ايش المشكلة يعني؟ طيب استغربت. فايش رايك تعطيني عنوان بيتكم على اساس اجي واخطبك يعني بشكل رسمي؟ اكتب. اكتب، يلا اعطيني. السلام عليكم. يعطيك العافية، بالله بس ممكن سؤال صغير؟ بتعرفي وين الاقي شو اسمها هي، شو اسمها قريبة من هون؟ زراعة؟ لا لا، الدراسات العليا، workshop. اسمها تذكرتها، اسمها بنت الحلال. شو هي؟ بنت الحلال. بنت الحلال. قالوا لي بتلاقيها هون بالجامعة، بس يعني وين بالجامعة بالضبط يعني بدك تدليني، لأنه أنا حاس حالي ايش؟ في شيء اسمه بنت حلال. كيف في شيء اسمه بنت حلال؟ ايش يعني ايش؟ قبل ما اخش الجامعة قالوا لي قالوا لي بتلاقي بنت الحلال بالجامعة، وين بالجامعة بالضبط؟ أنا قاعد بلف من الصبح مش هذا. جد تحكي؟ ها بحكي جد، مالي. ليش تضحكي؟ بدك بنت حلال. ليش، شو اللي بضحك في الموضوع يعني؟ يعني بنت بدك بنت. الله أكبر، أنت يعني مش مستوعب الموضوع؟ أنت مين ضحك عليك؟ فيش هون يعني بنات حلال؟ لا استنى شو؟ جد ضاحكين علي؟ ضاحكين، حكوا لك روح دور على بنات حلال؟ حكوا أنا بالجامعة بدرس هون لسه سنة فوق، قالوا لي اسمع أنت ترى أول أسبوع حتلاقي بنت الحلال، أول أسبوع ألاقي بنت الحلال، صار لي شهرين هون أنا. روح احكي لهم انتوا ليش تضحكوا علي؟ ضاحكين عليك ليه؟ ما في هون بنات حلال ولا شيء. كلهم بنات حلال. طيب وين بالضبط؟ دليني على وحدة مثلا. هاي بنت حلال. لا بمزح معك. اسمع أنا قاعد بصور كاميرا خفية. تمزح؟ والله جد. هاي الكاميرا. أنا آسف على الإزعاج. السلام عليكم. السلام. يعطيكم العافية. الله يعطيك العافية. والله أنتم بتعرفوا المنطقة هون يعني؟ والله بدي أسألك بس إذا بتقدر تدلني على شو اسمها هاي؟ بنت الحلال. وين؟ على بنت الحلال. بنت الحلال؟ وين هاي؟ قالوا لي والله بتلاقيها بالجامعة، فأنا يعني مش بدرس بالجامعة، بس جيت هون أدور على بنت الحلال. والله أنت مش لاقي. مش لاقي؟ هون ما في بنت حلال خالد. لا يا رجل. والله العظيم الله يسامحك، ليش كل الجامعة فيهاش بنات حلال؟ والله يعني ها ممكن ندحوش لك. طب قول لي على أروح كلية مثلا إيش، في كلية معينة أروح لها؟ كلية الطب أحسن شيء. أروح كلية الطب؟ بالضبط. لأنه بصراحة يعني أنا الصراحة شو أنت معك؟ أنا وضعي المادي زبالة. وضعك المادي زبالة؟ فبدي خلص دب على آداب. على وين؟ على آداب. أروح على آداب؟ أيوه. زبطوني هناك. اي بعدين بيشوفوا شعراتك شو؟ اشوف؟ والله شعراتك حلوات. والله مش احلى منك. لا لا يا عمي انت شعراتك نعمات تعمل زي هيك، بنات بروحن هيك. والله؟ ايوه. السلام عليكم، يعطيك العافية لو سمحتي. والله انت يعني طالبة بالجامعة، بتعرف المناطق هاي يعني وين؟ شو اسمه بدور على شغل، بس اذا بتساعديني وين الاقي؟ بدور على شو اسمه هاي، بدور على بنت الحلال، فاذا بتنصحيني اروح وين يعني؟ تدور على ايش؟ على بنت الحلال. مين هي؟ والله مش عارف، قبل ما ادخل الجامعة قالوا لي بتلاقيها بالجامعة بنت الحلال. وين بالجامعة؟ كيف تخوت علي يا زلمة؟ لا ما بتخوت علي، ليش ولا تخوت؟ ايش بنت الحلال يعني؟ هو موقع ولا شارع ولا لا بنت الحلال يعني هي يعني تعرفها؟ لا والله بس عليها تليفون وهي بتجي. واحد يعني هيك بدي اتزوجها كأنه. بدي اسألك اذا بتعرف وين ممكن الاقي شو اسمها، ما ضيعت، شو اسمها؟ بنت تذكرت، بنت الحلال. وين والله ممكن الاقيها؟ وين اروح يعني اذا بتدلني وهيك شيء؟ طيب تمشي من هون بعدين تطلع طلعة هذه. وين؟ من هون اظني دغري؟ وبعدين تطلع طلعة هذه. بعدين؟ في عندك طلعة هناك على اليسار بضل طالع منها. هناك بلاقي بنت الحلال؟ ان شاء الله. اكيد على ضمانتك يعني؟ ان شاء الله. اذا مش عارف انت وين قاعد تحكي بالضبط. والله ماني فاهم شيء. استنى استنى هسه بسألك ثواني بس. السلام عليكم. يعطيك العافية. والله انتوا يعني بتعرفوا المنطقة هون وهيك؟ ثواني ثواني شوي. بتعرفي شو اسمها هاي كيف بقدر اروح على بنت الحلال؟ وين؟ بدور على بنت الحلال. ايش هي بنت الحلال؟ منطقة اسمها بنت الحلال؟ لا والله ما بعرف، انا قبل ما ادخل الجامعة قالوا لي روح على الجامعة بتلاقي بنت الحلال، وين بالضبط يعني؟ بس لو تدليني لانه حاس حالي ضايع صراحة. ثواني شوي، ثواني هسه. يعني اسم منطقة، هم مين اللي بيعلمك؟ والله الشباب قالوا لي، انا يعني زي زيك انا ما بعرفش صراحة، فانا هون بالجامعة بدرس. لا بدرس بالجامعة يعني. مش هون أنا. طب يعني هم يعني انا عارفة بس هم بتمسخروا عليك قاعدين. كيف يعني بتمسخروا عليك؟ يعني شو هو شيء بالجامعة بنت حلال اسمه، في هيك شيء اسمه بنت. حلال يعني بقول لك بنت حلال انه بنت للزواج يعني وهيك شيء. كل هالجامعة بدك بنت حلال. ايش؟ احنا مفكرين انه مكان. مكان اسمه، كيف مكان اسمه بنت حلال؟ كيف صارت عمارة هي؟ طب دليني لانه انا يا زلمة اهدى مشان الله اهدى. انا ادلك على دليني لانه تاخرت صراحة. ادلك على بنت الحلال؟ كيف بدي ادلك مش عليها؟ بينك انت ما عندك معارف بنات او هيك شيء؟ انت احكي لي يعني انت تخطب وحده انت؟ بالضبط. طيب. وين اروح بالضبط؟ المشكلة انه انت احكي لي شو عندك يعني، شو عندي؟ دارس، شو بتشتغل؟ والله الصراحة أنا وضعي المادي زفت، فهذا هاي القصة كلها بدي هي تصرف علي. ايوه. فعشان هيك أنا بدور على بنت الحلال، يعني هذا هو الموضوع كله. طيب ماشي، رح دور وأنا بالضبط. كمان. طيب عن جد ايش الموضوع؟ تمام يعطيك العافية. والله انتوا هون يعني بالجامعة بتعرفوا المنطقة هون كويس؟ حسب شو بدك. والله بصراحة قاعد بدور على بنت الحلال. بدور على بنت الحلال، فيعني إذا بتعرفوا وين أروح ممكن أروح وهيك شيء. حلال، حلال مليان بنات حلال. كلنا بنات حلال. والله؟ أنت بنت الحلال؟ تفضل شو بدك؟ بدي أتزوج والله أنا. طيب انه جاي تتزوج نص الجامعة؟ ايش المشكلة يعني؟ طيب استغربت. فايش رايك تعطيني عنوان بيتكم على اساس اجي واخطبك يعني بشكل رسمي؟ اكتب. اكتب يلا اعطيني. لا استني انت غلبتيني. انا قاعد بمزح بس بصور كاميرا خفية. شوف هاي الكاميرا. جد غلبتيني انا. انا اسف على الازعاج، عادي احطها في المقطع؟ عادي احطها في المقطع في قناة على اليوتيوب؟ اذا طلع حلو اشكالنا حلوة. لا حلو حلو. اكتبي امين TV بس على اليوتيوب. بالانجليزي AMEE بس والله N TV. وضعك انا استغربت بس الجامعة بدي اتجوز. الله يعطيك العافية. طب الله يعطيك العافية حبيبي، انا اسف بس قاعد بصور كاميرا خفيه. اهلا وسهلا. هاي الكاميرا انا. انا بحكي يعني مش شو بده هذا؟ لا انا بحكي لك اطلع من هناك جست لاقي لك. بحكي لك الكل يروح. طيب اسمعي، انا كنت قاعد بمزح معك وبصور كاميرا خفيه. والله. هاي الكاميرا. انا شو اسمه يعني بس بعمل هيك زي برانكات فاهمه، وبحطها على قناتي باليوتيوب. عادي احطها؟ حطها، شو بدي احكي لك؟ طيب والله يعطيك شو العافية. اسم قناتك؟ بتقول ما اعرف شو بدي هذا بالضبط. لا بس انا عرفت انه في مبينة مبينة. مبينة. الله يعطيك العافية. طب الله يعافيك. عادي احطها بقناتي على اليوتيوب؟ عادي مش طب مشكلة. فوت على القناة ان شاء الله اليوم بحطها. اكتب امين TV بالانجليزي. امين TV. okay خليني بس عشان اشوف يعني. منظرك. ان شاء الله اليوم بحطها بس اعمل editing وهيك اشياء. طيب هي امين. بصراحة انت احلى ردة فعل طلعت لي اليوم والله. تفضل. بس مبين إيه، انت كم عمرك؟ انا 22، انا على فكرة المفروض اكون سنة خامسة والله، بس مبين صغيرة. يلا الله يوفقك يا الله يعطيك العافية. الله يسعدك. والله تعرف وين بلاقي بنت الحلال؟ ها؟ بنت الحلال وين بلاقيها والله؟ هاي يعني ما بعرف. my wife. My wife. ما بعرف.